السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيف الحال؟ حياك الله. طيب. يا مرحبا. يا اخي نبغى نتبرع كلية ولا شيء. في فشل كلوي صاير. انا مريض. في فشل كلوي صاير. فاريدك تتبرع لنا. في مريض عندكم يحتاج له تبرع. اي تبرع. اي نعم. اي عندنا. مخلد كمل الدور، راجح شوي عن ابنك، راجح تكفى. مخلد. هلا يا اخوي حياك الله. سمعت عندكم مريض؟ اي والله في مريض ومحتاج ووضعه صحيح. طيب. مزري ولا لقينا له واحد يتطوع له. طيب انا جاهز. موجود. بيض الله وجهك، الله يجزاك خير، يعظم اجرك ان شاء الله ويطول عمرك. امين يا رب. تفضل. ابشرك يا عبد الله، جاك متبرع. الحمد لله. الحمد لله. ابشرك. الله.